اليوم غادي نوريكم واحد القضية زوينه. هذا راه دبرتو على خدمه، هاد خينا هذا الجزائري الكرولي دبرتو على واحد الخدمة مخايره، لقيتلو خدمتو غياط ماشي في المغرب. يعني جا المغرب حنا مسامحين له، حنا جا دخل المغرب حنا مسامحين له، ندبرو له بحال دابا هاد ال figures هادو ديال صحاب الغياطه، يعني ماشي بحال ديال اليوتيوب. الشعب الكرغولي مسكين مازال نية ومازال تيجيب له الله، وقيلا راه واعيين هادو اللي تيطلعوا معاهم تيشرحوا لهم على ال social media، فهمتي؟ ناقص عقليا السيد مسطي، خصو يشرب دواه. غنسمعوا شنو قال. ديما سكوتلاند ومربوحه ان شاء الله. سكوتلاند بلادي وساكنه في قلبي، الله يحفظك سكوتلاند. من ميسي ميسي خيطكم اصاحبي، دير لكم بحال شي عروسه مسكينه، عروسه ضعيفة مسكينه قاتلها الموت مسكينه، خصها تشك باش ترتاح، تتسنى النهار ديال الليلة تفوت باش ترتاح مزيان. يعني ميسي دار لكم تقبة العمر. بحال دابا هذا مسكين، والله الا كاين شي جزائريين تنشوف في ال social media تيبقاو فيا مساكن، فهمتي؟ عندهم واحد العقل مانغولي، فهمتي؟ عقلهم مانغولي. هذا راه هي دابا هادو هي الواعيين، بحال دابا هذا راه واعي في الجزائر. المهم لقيت واحد الخدمة خوتي المغاربة، لقيت واحد الخدمة خوتي المغاربة زوينة. الفردينيو راه ما تجي معاك فردينيو لا يوتيوب لا فيسبوك لا تيك توك، انت غادي تجيك غياط في المغرب، تضرب الصرف الصحيح وتدي الجزائر تبقى تمشي عندهم من الشهر للشهر وتديها مجموعة، فهمتي؟ تدي الفلوس، ما لقاش العملة ديالكم طايحة غتربح الفلوس. هذا هو المحتوى ديالك. اما هكا راه تنضحكوا عليك، والشعب المغربي راه ذكي، فهمتي؟ انت راجل كبير حشومه الناس بقاو يضحكوا عليك. يعني انت راجل خصك تجيب القفه وتجيب البوطه د الغاز للدار وربعه السنادق ديال البطاطا وخدم غياط. المهم اخوتي نضحكوا مع درت له واحد الغيطه قديتها له بالمونتاج في الذكاء. هادشي هادي هي خدمتك اخاي فيردينيو، هادي هي خدمتك، فهمتي؟ خدم واجي وديها مجموعة، فهمتي؟ غياط. يعني هاد الفيغورة ديال فيردينيو هي ديال الغياطة ديال السويقة د البرج، واحد المناطق عندنا في المغرب هادوك الغياطة وكدا، وغير الفيغورة ديالو ديال الغياطة خوتي. شو كيداير على الفيغورة عنده دابا؟ هاد الفيغورة ديال ال social media ولا بقى يدابز مع الناس في تيك توك، هذا فيغورة ديالو ديال الغياطة طبل الغيط.